في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضا عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيرا من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية يردد معنى ما تعنيه. في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضاً عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيراً من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية يردد معنى ما تعنيه. في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضاً عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيراً من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية يردد معنى ما تعنيه. في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضاً عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيراً من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية
يردد معنى ما تعنيه. في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضاً عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيراً من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية يردد معنى ما تعنيه. في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضاً عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيراً من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية يردد معنى ما تعنيه. في المستقبل سوف تصبح تعاليمي أكثر غموضاً عندما تترجم إلى اليونانية من لغتنا المصرية، حيث تشوه الترجمة كثيراً من معانيها. إن هذه التعاليم تبدو بسيطة واضحة في لغتنا الأم، حيث صدى الكلمة المصرية يردد معنى ما تعنيه.